السلام عليكم. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا في اتم استعداد لي زيكزامان اللي راكم فيهم. انا عارفه انكم في يعني اون بلان اكزامان. اليوم ان شاء الله نشوفوا نديروا ان نوفيل فيديو بيان سور في لا كونتابيليتي اناليتيك. في لا كونتابيليتي اناليتيك كنا شفنا بيتيت انتروداكسيون، شفنا كيفاش ندوزو من لي شارج ديال لا كونتا جينيرال الكونتا اناليتيك، كنزيدو لي شارج سوبليتيف، كنحيدو لي شارج نون انكوربورابل. من بعد شفنا ان هاد لي شارج كاين لي شارج ديريكت لي شارج انديريكت. هادوك لي شارج ديريكت بيان سور ما عندهمش مشكل، علاش؟ لانهم كنديرو لهم لامبوتاسيون ديريكت، على بها كنسميو شارج ديريكت. بقاو لينا لي شارج انديريكت. بالنسبه لي شارج انديريكت كنا درنا وريتكم لا ميثود كيفاش كنديرو لا ريبارتيسيون دي شارج انديريكت. درنا ريبارتيسيون بريمير انصامبل، درنا لا ريبارتيسيون سكوندير. اليوم ان شاء الله جو في برولي ولا غنحرق شويه لي زيتاب. علاش؟ لانني ما غاديش نهضر، ما درتش الكالكول دي كو ايتترا، مشيت نيشان لي ديشي. دونك مشيت لي كاب بارتيكوليي ديال الكالكول دي كو. السبب هو ان اولا يعني هاد الفيديو ديرها الجميع، اون ميم طون بلو سبيسيفيكمون ديرها للطلبه ديالي. علاش؟ لان بغاو واحد الريزومي اللي كيكون كومبلي على لي ديشي. زيد على ذلك ان اللي شفتو في لي كومونتير ديال لا كونتا اناليتيك غتلقاو بزاف اللي طلبوا لي يعني واحد الفيديو على لي ديشي. داكوغ. دونك اليوم ان شاء الله في هاد لي ديشي اللي كيدخلوا ضمن، يعني كنهضروا على لي برودوي ريزيدويل. دونك شنو هما لي برودوي ريزيدويل؟ هما واحد لي برودوي ملي كنكونوا نديروا لا برودكسيون كيخرجوا لنا يعني من سوا دي روبو سوا دي ديشي. الفرق ما بين لي ديشي ولي روبو هو ان لي ديشي كيكونوا دي برودوي اللي يعني هما واحد البقايا، ها هما دي ريزيدو كيجيو دو ماتيير، كيكونوا من لا ماتيير اللي كينتجوا على لا فابريكاسيون. بحالاش ملي كنكونوا كنجروا في لو بوا ولا في الخشب كتبقى ديك النجاره ديال الخشب، او مثلا ملي كنكونوا نقطعوا الحديد كيكون واحد لي ماي ديال الحديد. مثلا المياه كنسموها المياه العادمه او لي زو اوزي، لا شوت دو تيسو ملي كنكونوا مثلا نفصلوا كيطيح واحد القطع صغيره ديال التيسو. دونك في هاد لي ديشي باردون باش نكمل الفكره ديالي. بالنسبه لي روبو، شنو هما لي روبو؟ لي روبو هما ماشي دي ريزيدو ديال ماتيير، وانما هما ديال برودوي اللي كان فيهم ان ديفو دو فابريكاسيون. دونك اليوم ان شاء الله ما غنهضر الا على لي ديشي. دونك في لي ديشي on va distinguer trois types de déchets. كاين لي ديشي بيردو. شنو هما لي ديشي بيردو؟ هما واحد لي ديشي باردون اللي ما عندهمش اون فالور ايكونوميك، يعني كنرميوهم. لي ديشي فوندابل كتكون عندهم اون فالور ايكونوميك، دونك فوندابل سا فيدير كون بو لي فوندر، كنقدروا نبيعوهم. وكاينين لي ديشي ريوتيليزابل، ستادير هما دي ديشي ماشي بيردو ماشي فوندابل. علاش؟ لانهم ماشي بيردو باش نرموهم، ماشي فوندابل ماشي غنبيعوهم، وانما كنعاودو نستعملوهم سوا في نفس لو برودوي سوا كندخلوهم في برودوي واحد اخر. نعطيو امثله. مثلا لي ديشي بيردو، ديشي بيردو مثلا الا كنا عند نبقاو عند لو مينويزي عند النجار، ديشي بيردو بحال ديك الغبران اللي كتخرج من الخشب. دونك في لافان ديال لا جورني كيجيو دوك الخدامه وتيشطبوها وتيرميوها، دونك هنا كتكون بيردو. المهم ديشي بيردو واحد الديشي اللي كنرميو. ديشي فوندابل هو شنو هو؟ واحد مثلا واحد القطع ديال الخشب اللي كيكونوا شويه كبار اللي نقدروا نبيعوهم لشي وحدين. مثلا الناس اللي عندهم مثلا الحمام ولا عندهم الفران ولا عندهم اش كيديروا؟ كيشريو داك الخشب وكيديروا به سميتو كيسخنوا به الماء ولا كيسخنوا به. من بعد عندي لي ديشي ريوتيليزابل، يعني كنستعملوهم في حاجه واحده اخرى. مثلا بقاو توجور عند المنويزي كاين واحد الطروف هاد الخشب اللي نقدروا نستعملوهم، مثلا نديروا بهم كراسه، اولا نستعملوهم نديروا بهم مثلا دوك الحصالات ديال الاطفال اللي كيديروا مثلا كيجمعوا فيهم فلوس الى اخره. اولا مثلا هنا لكن في التيسو دوك الطروفات التيسو اللي كيطيحوا مثلا كيكونوا صغار، مثلا اللي درنا دي بونطالون هذا نقدروا نديروا بهم دي شورت. داكوغ بيان. دونك شنو غنديروا حنا دابا؟ غنحاولوا نشوفوا لو تريتمون ديال كل وحده. دونك يكون عندي ثلاثه ديال لي بارتي. كيفاش كنديروا التريتمون ديال لي ديشي بيردو، كيفاش كنديروا التريتمون في الكونتا اناليتيك بيان سور، كيفاش كندخلوهم في الكود برودكسيون ديال لي ديشي فوندابل، وكيفاش كنتعاملوا معاهم فاش كيكون عندي ديشي ريوتيليزابل. دونك اون فا كومونسي بار البروميير كا لي ديشي بيردو.
دونك هاد لي ديشي بيردو انا درت لكم هنا بلي زيماج. لاحظ معايا الديشي الاول هنايا هادي لا سيور ولا ديك النجاره د الخشب هنا، سوا الا كانت بيردو زعما غنرميوها ما غنبيعوهاش، سوا اننا كنجمعوها في لا فان جورني وكنرميوها مثلا مع الازبال ديال لونتربريز مع لي ديشي ديالها، يعني ما كنخلصو حتى شي حد اللي غيرميها لنا، اولا كنعيطوا مثلا لواحد دي بروفيسيونيل اللي كيكونوا عندهم المهنه ديالهم مثلا ولا سون سبيسياليزي في ليفاكواسيون ديال لي ديشي. دونك هاد لي ديشي بيردو سو سون دي ديشي كي نون اوكين فالور ايكونوميك، ما عندهمش قيمه، et l'entreprise doit impérativement les évacuer à l'extérieur de la structure. يعني خصو يرميهم. هاد لوبيراسيون ديفاكواسيون هي ايفاكوي هي كنخرجوهم كنرميوهم. دونك ليفاكواسيون سوا كنخلصوا عليها سوا كنديروها حنا بوحدنا. دونك حتى في التعامل مع هاد لي ديشي عندي حالتين. الحاله الاولى ملي كيكون ديشي يعني اون فا ليفاكوي سون فري، يعني حنا اللي غنتكلفوا به، اولا ايفاكواسيون افيك فري. في هذه الحاله مثلا اننا غنخلصوا هذا الكاميون ولا هذا البروفيسيونيل اللي كيدير ليفاكواسيون هو اللي يخرج لينا. دونك التعامل ديال لي ديشي مع لي ديشي في لي كود برودكسيون غيكون على حسب حالتين. تري بيان، نبداو بالحاله الاولى évacuation de déchets sans frais، يعني ما غنخلصوش على هاد لي ديشي. نبداو باكزومبل. دونك في كل حاله غندير لكم ان اكزومبل. L'entreprise ABD fabrique un produit P à partir de deux matières premières M et N. La matière M est d'abord traitée dans l'atelier 1 où elle perd 5% de son poids par élimination des déchets. Ça veut dire عندي باش ندير P خصني دو برودوي M et N. دونك هاد باش ندير هاد لو برودوي كيما قلنا خصني ام اي ان. دونك نبداو بالحاله الاولى هي لي ديشي، انهم عندنا لي ديشي بيردو. نبداو في الديشي بيردو. بروميير كا ايفاكواسيون دي ديشي سون فري، يعني اننا ملي غنخرجوا هاد لي ديشي ما غيكونوش عندي دي فري. دونك عندي لونتربريز ا بي دي فابريك ان برودوي بي من دو ماتيير بروميير ام اي ان. La matière première M est d'abord traitée dans l'atelier 1. Donc M, quand on à l'atelier 1, elle perd combien? 5% de son poids. Par élimination des déchets sans valeur. Donc les déchets, bien sûr, sans valeur, sont des déchets perdus. Donc l'évacuation n'entraîne pas de frais. C'est-à-dire que les déchets, donc des frais. La matière M est ensuite associée à N dans l'atelier 2 pour donner le produit P. Les données relatives à la fabrication du mois de novembre 2019 sont les suivantes. Donc, on dit la consommation de M et N, main d'œuvre atelier 1, atelier 2, charge indirecte atelier 1, atelier 2. Donc, bien sûr, on va dire le coût de production, on va dire la consommation de M ou N, on va dire la main d'œuvre directe de atelier 1 et atelier 2, on va dire les charges indirectes de l'atelier 1, atelier 2. هنا غنشوفوا كيفاش غنتعاملوا مع هاد الديشي. يعني الا بغينا نهضروا منطقيا، واش لا كونتيتي اللي كانت عندي شحال المجموع ديال لا كونتيتي ديال الماتيير بروميير؟ عندي 15000 و 8000. شكون هي اللي غيتحيد من الديشي؟ هي لا ماتيير ام. دونك باش نشوفوا هادشي غنديروا دونك لو travail à faire calculer le coût de production du produit P. دونك نبداو بلو كو دو برودكسيون. دونك vous allez voir بان شنو هي الماتيير اللي مشات منها 5% هي لا ماتيير ام. دونك كنحط هادي لي شارج، هادي بحال ما عنديش ديشي. دونك ها ام ها ان. عاوتاني المان دوفر ديريكت كيما عطاوها لي اتولي لي شارج انديريكت. كنجي هنا كنحط ديشي، بما ان الديشي نقص لي من لا كونتيتي ديال من ديال ان، سافا غنشد 15000 وغنضربها في 5%. هي غتعطيني 750. سافا ان الكونتيتي ديال لا ماتيير غتنقص لي ب 750 متر كيلوغرام. دونك توتال شحال كان عندي؟ كان عندي 15000 موان 5% اللي هي 750 بلس 8000. دونك توتال ديال لا كونتيتي ديال لي ماتيير بروميير تريتي هي غتبقى عندي 22250. ومن بعد كنجمع لي شارج عادي، كنقسم 445000 sur 22250 كتعطيني الكو يونيتير هو 20. دونك بيان سور هاد 22250 راه عرفنا كيفاش درناها، هي 8000 بلس 15000 فوا 0.95 على 0.95 لانني حيت 5% 0.05 غتبقى هي 95%. دونك 22250. اذا الا بغينا ناخذ القاعده هنايا شنو كنديروا؟ ملي كيكونوا عندي لي ديشي بيردو
وكتكون ليفاكوياسيون ديال لي ديشي سان فري. اش كنديرو؟ كنقصوا لا كونتيتي ديال لي ديشي، وبالنسبه لو كود برودكسيون ما كنقصوا ما كنزيدو حتى حاجه. داكوغ تري بيان. نشوفوا دابا الدوزيام كا فين ليفاكوياسيون دي ديشي ايت افيك فري. غناخدو نفس ليكزامبل لكن l'évacuation des déchets sans valeur coûte à l'entreprise 1,5 dirham le kilo. يعني الحالة نفس ليكزامبل ولكن غناخدو بان الحالة ان الديشي غنخلصوا عليه باش نخرجوه. شحال غنخلصوا؟ غنخلصوا 1 درهم 50 لكل كيلوغرام. دونك الكالكول ديال كود برودكسيون غيكون بلا مانيير سويفونت. لاحظوا معايا نفس الحالات غتبقى نفسها. هنا لي فري ديفاكواسيون شحال؟ عندي 750. هاد 750 شنو هي؟ حيت كنت حسبت 15000 فوا 5% عطاتني 750. Les frais d'évacuation 1,5 dirham par kilo. Donc les frais d'évacuation vont s'ajouter. يعني كيتزادوا. هنا j'ai oublié باش ندير لكم ان بلس واخا ما ديروش المهم ما كاينش موان دونك سي 375. صافي ان لي فري ديفاكواسيون كنزيدوهم على لو كو دو برودكسيون. شحال غيولي عندي دابا؟ غتزادني سي 445 375 اللي غنقسمها على لا كونتيتي بيان سور لا كونتيتي جي soustraire هاد 750 ديال لي ديشي. دونك تيولي عندي شنو غيوقع للكود برودكسيون؟ ان ملي كيكونوا عندي لي ديشي بيردو افيك فري لي فري كيتزادوا في الكود برودكسيون. توجور نفس كيفاش حسبنا هاد 22250 وكيفاش حسبنا 750. دونك نبقى اشاك فوا نعطيكم قاعده ريكابيتولون. ملي كيكونوا عندي لي ديشي سون فري كنقص لا كونتيتي كما كنت نقصت هنا، وهنا ما كندير والو في لو كود برودكسيون. علاش؟ لان ما عنديش لي فري، عندي زيرو. ملي كيكونوا عندي لي فري ديفاكواسيون توجور كنقص الكونتيتي ولكن كنزيد لي فري. داكوغ كنزيد لي فري ديفاكواسيون. دونك لي فري ديفاكواسيون vont s'ajouter au coût de production. دونك دابا on a terminé avec les déchets perdus. كملنا معاهم. شنو هما لي ديشي اللي بقيتو عاقلين على لو بلان اللي كنا درنا؟ غنشوفوا لي ديشي comment. Donc à dire قاعده اللي كنت قلت لكم coût de production, coût d'achat des matières plus charges directes et indirectes plus les frais d'évacuation. واللي كنت دابا غنشوفوا ملي كيكون عندي لي ديشي فوندابل. علاش سمينا فوندابل؟ كاين لو فيرب vendre c'est-à-dire qu'on peut les vendre عندهم une valeur marchande. هاد لا valeur marchande bien sûr بما اننا بعناهم خص القيمه ديالهم خصها تخرج من الكود برودكسيون ديال لو برودوي الاول الاصلي. داكوغ دونك سي ديشي ديمينيو لو كو دو برودكسيون. العكس ديال من قبل كنا كنزيدو، دابا هادو كنقصوا. علاش؟ لان ملي بعناهم سي ان برودوي وبيان سور لي برودوي كينقصوا لي شارج. غنشوفوا حتى هاد لي ديشي فوندابل فيهم دي ديشي فوندابل اون ليطا، يعني كيما خرج داك الديشي بعتو. وكاين ديشي اللي فوندابل ابري تريتمون، ستادير عندي الديشي كنعاود نزيد له ان تريتمون عاد باش نبيعو، يعني كنعاود ندير له شي ترانسفورماسيون، كنزيد عليه شي حاجه ولا كنقص شي حاجه عاد باش كنقدر نبيعو. دونك غنشوفوا دو زيكزامبل بيان سور. الاولى سون تريتمون، الثانيه ابري تريتمون. دونك نبداو بالاولى لي ديشي فوندابل اون ليتا. ان اكزامبل pour la fabrication de 2000 unités de produits P, l'entreprise sudiste engage les charges suivantes. عندي les matières premières, MOD, charge indirecte. Lors de la phase de production, constatation faite, la matière première perd 2% de son poids par élimination des déchets vendables à 2 dirhams le kilo. Très bien. Travail à faire, calculer le coût de production. Donc, on va voir كيفاش غنديرو لهم. Donc, حطينا les matières premières كما هم، main d'œuvre la même chose, charge indirecte la même chose, كيعطيوني un coût de production. هاد لو كود برودكسيون بيان سور نقدروا نسميوه هنا بروت. اش كندير من هاد الكود برودكسيون؟ كنحيد منه لو بري دو ديال لي ديشي. دوك لي ديشي باش بعتهم كندير البري دو فونت. دونك هاد 400 هادي منين جاتني؟ دونك شحال لو بوا ديال الديشي اللي بعت؟ هو 400. منين جاتني 400؟ هي قلت لكم بان لا ماتيير بروميير ال بير 2%. الا شدينا 20000 وضربنا في 2% كتعطيني 400 كيلو. وقال لي بان بعتهم بشحال؟ ب 2 درهم لو كيلو. دونك شحال بعتهم؟ 800. هاد 800 سي ان برودوي، سي اون فونت. دونك هاد لا فونت غتنقص برودوي كيتنقص من لي شارج. دونك نفهموها بهاد الطريقه. دونك تولي عندي كود برودكسيون هو التوتال دي شارج موان البري دو فونت ديال لو ديشي اللي بعتو، كتولي عندي 362000 على
على 2000 كتعطيني هي 180 2000 هي لا كونتيتي برودويت. قاعده ملي كيكون عندي لي ديشي فوندابل اون ليطا يعني ما كيما راهم ما بعتهم كنمشي اش كندير كنقص البري دو فونت من الكود برودكسيون كنحسب ان كود برودكسيون هنا بروت كنحيد منه لو بري دو فونت ديال الديشي كيبقى عندي لو كود برودكسيون نت ديال لو برودوي برينسيبال. هنا كنقسمو على لا كونتيتي برودويت. كون كان هنا علاش قسمت على 2000 كون كان عندي مثلا بقات عندي بالكونتيتي ديال الكيلوغرام اش غندير 20000 موان 400 لكن انا هما عطاوني بان الى برودوي 2000 برودوي 2000 اونيتي دو برودوي بي. دونك نعاود ملي كيكون عندي ان ديشي فوندابل سون تريتمون جانسيست على هاد الكلمه ديال سون تريتمون اش كنديرو كنشدو الكود برودكسيون كامل كنقصو منه البري دو فونت ديال الديشي كيعطيني الكود برودكسيون نت كنقسمو على الكونتيتي برودويت كيعطيني الكود برودكسيون اونيتير. دابا في لي ديشي فوندابل شفنا البروميير كا خصنا نشوفو دوزيام كا فوندابل اون ليطا ابري تريتمون يعني بعناه من بعد تريتمون. هنا سمحوا لي هذه اون ليطا ما خصهاش تكون حيت غير درت كوبي كولي بقات لي دونك سي فوندابل ابري تريتمون. L'entreprise Blé d'Or est spécialisée dans la fabrication et la commercialisation de la semoule. Je veux dire la production de la semoule, le traitement de blé se fait dans l'atelier 1 et laisse un déchet qui représente 15% du poids total de la matière. Donc, il y a 15%. Les déchets de l'atelier 1 sont reconduits systématiquement vers l'atelier 2 où ils subiront un traitement avant de les vendre aux industriels de l'alimentation du bétail. C'est-à-dire avec les déchets de la semoule, كنشدو كنديروا لو تريتمون وكنبيعوه للناس اللي كيديروا المواد الغذائيه ديال الحيوانات ولا المواشي. Pour le mois de décembre 2019, les charges de production engagées sont les suivantes. غنشوفوا les charges. Donc عندي matière première شحال 5400 درهم لا طون. عندي les charges indirectes وعندي les charges directes ديال الماin d'œuvre direct. Les déchets ont été vendus, donc les déchets, maintenant traitement, 1200 dirhams la tonne. 20% de ce prix représente des frais de distribution et le bénéfice. Et là, on a les frais de distribution et le bénéfice. Calculer le coût de production. Donc, on d'accord? Très bien. نبدا بواحد لو شهمه. دونك عندي البلي كيدخل لاتولي 1 كتخرج لي لا سومول وكيخرج لي ان ديشي. هاد لو ديشي كندخلو لاتولي 2 باش كيعطيني ان ديشي فوندو. داكوغ. دونك هاد لو شيما يفهمني شنو وقع. دونك انا باش نلقى الكود برودكسيون ديال لا سومول اش خصني ندير؟ خصني نحيد منها لا فالور ديال هاد الديشي. هاد لا فالور ديال هاد الديشي انا ما عارفاهاش. اش غندير؟ عارفه غير بشحال بات هاد الديشي من بعد التريتمون. دونك باش نعرف هاد لا فالور اش خصني ندير؟ خصني ناخد لو بري دو فونت ونحيد منه كاع لي فخي اللي قبل من لي فخي ديال هاد المرحله هادي. دونك الديشي ملي بعتو بيان سور راه غتكون فيه البينيفيس وقبل من البينيفيس كاينين باردون لي فخي دو ديستريبيوسيون وعاد كاينين لي كود برودكسيون ديال لاتولي 2. دونك انا باش نلحق لهاد المرحله خصني نحيد البينيفيس خصني نحيد لي فخي دو ديستريبيوسيون خصني نحيد لي فخي دو برودكسيون عاد باش نوصل باردون سمحوا لي باش كنوصل للديشي. دونك اول حاجه باش نحسب الكود برودكسيون ديال السمول خصني نحيد الكود برودكسيون ديال الديشي. دونك اش غادي ندير؟ بيان سور نحيد الديشي بهاد لا فالور قبل ما يدخل لاتولي 2. دونك اش غندير؟ جو دوا كالكولي لو كود برودكسيون ديال هاد الديشي قبل من تريتمون. دونك شنو عندي؟ باش نوصل كنجي من هنا كنجي من البري دو فونت. دونك البري دو فونت عندي 15% عطاتني 750 فوا شحال بعتو عطاتني 900000 درهم. غنحيد منها البينيفيس فخي شحال قالوا لنا كتمثل 20%. دونك 900000 فوا 20% 180. دونك فين وصلت انا وصلت غنوصل هنا. دونك عندي هاد ديشي حيت منه البينيفيس حيت منه الفخي ديستريبيسيون غتبقى القيمه ديالو 720000 درهم. دابا خصني نحيد هاد لي فخي ديال لاتولي 2. لي فخي ديال لاتولي 2 شنو هما؟ عندي الام او دي 300 درهم فوا 8
750 fois 20 ديال l'atelier 2. Donc les charges directes et indirectes انا حيدتهم ناقص 2000 يعني دابا حيدت البينيفيس حيدت لي فري دو ديستريبيسيون دابا غنحيد لي فري ديال l'atelier 2 اللي هما موان 2400 موان 15000 ملي كنوصل هنا ملي كنكون حيدت هاد لي فري انا هنا شحال لقيت القيمه ديال لي ديشي هي 702 600 ديال هاد 750 كيلوغرام بيان باردون كان عندي طن 750 طن دابا باش غنلقى الكود برودكسيون ديال لا سومول اش كيساوي بما انني لقيت الديشي القيمه ديالو هنا دونك القيمه لا سومول غنحيدو منها الديشي غتعطيني الكود برودكسيون ديال لا سومول نحيد منه الكود برودكسيون ديال الديشي في هاد المرحله هادي كيعطيني الكود برودكسيون ديال لا سومول تري بيان نرجعو نديرو الشامه ديالنا ولكن هاد المره شيفري دونك قلنا البري دو فونت 900 غنحيد منه لي فري دو ديستريبيسيون بلس بينيفيس 20% اللي كنا حسبنا هي شحال 180 غنحيدو لي فري ديال لاتولي 2 2400 بلس 15000 شحال بقات لي القيمه ديال هاد الديشي هي 202 600 دابا باش نلقى الكود برودكسيون ديال لا سومول هو الكود برودكسيون جلوبال ناقص كود برودكسيون ديال الديشي في هاد لا بيريود يعني في هاد المرحله غيعطيني كود برودكسيون ديال لا سومول دونك كود برودكسيون ديال لا سومول كندير لا ماتيير بروميير كامله main d'œuvre la même chose les charges directes ديال l'atelier 1 moins le coût de production اللي كنت حسبت هادي ديال لي ديشي كيعطيني الكود de production de la سومول هو هذا دونك كتعطيني 329,58 لا طون قاعده دونك نخرجوا بالقاعده القاعده هي غنمشيو من هاد الشمال اللي كتبين لنا كلشي ملي كيكونوا عندي لي ديشي فوندابل من بعد ان تريتمون اش كندير اول حاجه كنبدا بالكود برودكسيون ديال لي ديشي قبل من لا ترانسفورماسيون باش نلقى هاد لو كو اولا خصني نحيد ناخذ بعدا البري دو فونت باش بعناهم كنحيد منه لي فري دو ديستريبيسيون اي لو بينيفيس كيعطيوني لو كود برودكسيون على لا سورتي دو لاتولي 2 كنحيد منهم لي فري دو برودكسيون ديال لاتولي 2 كيعطيوني الكود برودكسيون ديال الديشي على لا سورتي من هاد لاتولي 1 من بعد هاد الكود برودكسيون كنقصو من الكود برودكسيون جلوبال كيعطيني لو كود برودكسيون ديال لا سومول دابا شنو درنا سالينا مع دوزيام ايتاب اش بقاو لي دابا بقاو لي لي ديشي ريوتيليزابل بيان شنو هما لي ديشي ريوتيليزابل قلت لكم على سميناهم ريوتيليزابل هما انهم اون فالي ريانجيكتي غنعاودو نخدمو بهم شي حاجه اخرى دونك بما اننا غنعاودو نخدمو بهم شي حاجه اخرى لا فالور ديالهم دوا être soustraite du coût de production دونك حتى هما القيمه ديالهم خصنا نحيدوها من الكود برودكسيون ديال لو برودوي برينسيبال مثال عندي اكزامبل M1 M2 سون دي ماتيير بروميير دخلتهم لاتوليي باش ندير لهم لا ترانسفورماسيون او كور دو لا ترانسفورماسيون مثلا M2 مشات منها X% 5% 10% 15% 20% ليسونسيال كاين عندي واحد لو بورسونتاج ديال البيرت او بيان ديال لا فالور ديال القيمه ديال الديشي من بعد هاد القيمه هادي كندخلها لاتولي Y داكوغ باش ندير لها لا ترانسفورماسيون وكنرجعها عاوتاني يعني باش نعاود نغيوتيليزيها باش نفهموا هاد الديشي ريوتيليزابل هنا هاد الديشي خرج ولكن عاود درنا لا ترانسفورماسيون عاودنا رجعناه نقدروا نرجعوه في البرودوي برينسيبال نقدروا نرجعوه في برودوي واحد اخر داكوغ دونك نطلقوا l'entreprise bétonnard spécialiste du béton armé utilise pour son millage 4 matières premières de l'eau du ciment gravier et le sable la commande N21 pour l'entreprise occasionne les dépenses suivantes عندي les matières premières عندي la main d'œuvre directe عندي les charges indirectes le processus de production occasionne les déchets suivants عندي les déchets ديال sable 15% déchets d'eau 20% les déchets de la matière première sable ont été réintégrés dans la production de la commande N21 à hauteur de 95%. Là, on va calculer le coût de production de la commande N21. Donc, باش نبداو غنفهمو مزيان غنديرو واحد لو شيما.
دونك في هذا الشيما شنو عندي؟ قلنا لا كونسوماسيون ديالو 2 طن، سيمون 8 طن، غرافي 12 طن، سابل 2 طن. قبل ما فاش دخلوا لاتوليي دو برودكسيون شنو اللي وقع هو ان لا ماتيير بروميير اللي هي لو سابل il a perdu 15%، لو 20%. بالنسبه للسابل اش غيوقع؟ بالنسبه للسابل هو ان هذيك 15% دخلناها لواحد لاتوليي واسترجعنا شحال 95%، يعني ضاعت لينا منها 5% اللي غندخلوها في لو ميلانج عاوتاني. دونك كيفاش غنديرو لو كالكول دي كو؟ دونك في لو كو دو برودكسيون عندي لو هي، دونك حطينا كاع لي زيليمون، المين دوفر ديريكت، شارج انديريكت. من بعد غنشوفو الديشي الاول انجوندري. لو ديشي كيفاش غنحسبوه؟ حنا قلنا شكون هو اللي عطاني الديشي؟ عطاتو لي الصابل. الصابل شحال عطاتني الا بقيت عاقله 15%. دونك غنشد 12 هي الصابل، ها هي 12 غنضربو في 15% غتعطيني 1.8. هاد 1.8 بيان سور بشحال خديت؟ بشحال شاريه؟ ب 120، ها هي. دونك غنقصها 212. هنا علاش نقصتها؟ لانني غنعاود نزيدها هكا. دونك عقلوا مزيان، ملي كتكون واحد الديشي اللي ضاع ومن بعد غنغيوتيليزيه، دونك اش كندير؟ كنقصو ومن بعد كنعاود نزيدو. دونك نبروا باش نقصتو بشحال شاريه؟ ب 120. دونك غندير 1.8 فوا 120 غتعطيني موان 216. من بعد جوي لي غيانتيغري هاد الديشي. شحال غنغيانتيغري منه؟ غنغيانتيغري الا بقينا عاقله 95%. دونك غنشوفو ها هي 1.8 فوا 95% غتعطيني 1.71. غنضربها في 120 غتعطيني 205.2. صافي دير لا ديفيرونس ما بين 216 و 205 هي ديك لا ديفيرونس اللي مشات لي. داكا. دونك الكو دو برودكسيون شحال غيكون عندي؟ علاش لقيتها 33.6؟ حيت كاين عندي هنا 8 طن، 10 بلس 24 تعطيني 34 موان باردون وي موان 1.8 بلس 1.71 غتعطيني 33.6. اش كيساوي البرودكسيون؟ الكود برودكسيون هنا الكود برودكسيون كيساوي الكود برودكسيون جلوبال ناقص ديشي انجندري زائد ديشي بيان سور بالقيمه ديالو، ديك لا فالور اللي ا ايتي انكوربوري. داكور. كيعطيني لو كو دو برودكسيون جلوبال. دونك ندير واحد الريكابيتولاسيون. الريكابيتولاسيون بيان سور بالنسبه لهاد لي ديشي ريوتيليزابل كنحسب كود برودكسيون توتال، كنحيد منه الديشي بديك لا فالور ديالو ولا بداك البورسونتاج ديالو، يعني كنحيدو اون كونتيتي اي اون فالور. من بعد اش كندير؟ كنعاود نرجعو بديك لا كونتيتي جديده اللي عاود دخلناه بها. دونك بصفه عامه هادو هما الحالات الممكن في الديشي. دونك في لي ديشي شفنا بلي كاين لي ديشي بيردو. في لي ديشي بيردو شفنا حالتين، ان كيكون سون فري ديفاكواسيون. ملي كيكون سون فري ديفاكواسيون اش قلنا كنديرو؟ اننا كنقصو غير الكونتيتي، ما كنزيدو حتى شي حاجه في لي مونطون ولا في لو كو. بالنسبه لي ديشي ملي كيكونوا بيردو وكنخلصوا عليهم لي فري ديفاكواسيون، دون سو كا شنو خصني ندير؟ هو انني خصني نزيد لي فري ديفاكواسيون بيان سور وعلى حسب لا كونتيتي. الا كانوا عطوني الكونتيتي برودويت كنحطها، كان انا اللي غنحسب الكونتيتي من لا كونتيتي ديال لي ماتيير بروميير كنقصها. الحاله الثانيه ملي كيكونوا عندي لي ديشي فوندابل. اش قلت ملي كيكونوا ديشي فوندابل؟ ملي كيكونوا فوندابل اون ليتا ولا كيكونوا فوندابل ابري تريتمون. ملي كيكونوا فوندابل اون ليتا سهله كنقص لي بري دو فونت من الكو دو برودكسيون. الا كانوا فوندابل ابري تريتمون اش كنديروا؟ هو اننا كنزيدو كنمشيو نجيبو نحيدو بعدا نحسبو الكود برودكسيون ديال ديشي من البري دو فونت. كنحيدو لي فري قبل ما نحيدو باردون لي فري كنحيدو البينيفيس اي فري ديستريبيسيون، كنحيدو لي فري سوبليمونتير اللي زدناهم كيعطوني كود برودكسيون ديال الديشي. هاد الكود برودكسيون ديال الديشي كنحيدو من الكود برودكسيون جلوبال باش كيعطيني الكود برودكسيون نت ديال البرودوي برينسيبال. من بعد شنو شفنا
الحاله ديال لي ديشي ريوتيليزابل هما اللي شفنا دابا، هما اللي قدام عينينا. كنشدو الكود برودكسيون بوت كامل، كنقصوا منه لي ديشي انجوندري في المرحله الاولى، كنعاود نزيدو دوك لي ديشي من بعد ما درنا لهم بيان سور عاودنا دخلناهم انكوربوريناهم باردون ولا ريانتيغريناهم اون لي ريانتيغري ولا ادخلناهم مثلا في البرودوي، كيعطوني الكود برودكسيون ديال البرودوي bien sûr principal. Voilà, la vidéo touche à sa fin. Merci pour votre attention. ما تنساوش تبارطاجيو مع لي كوليك ديالكم، ما تنساوش تابوناو في لاشين. bien sûr كل ما تحت لي فرصه راني نقدر نعاود ندير معكم واحد الريزومي ديال الكالكول دو كو. دونك à la prochaine vidéo ان شاء الله.